عندما خلق الله سبحانه وتعالى هذا الفجر حط نواته 10. هو فتح بمثلث زوجين ضغط زادت نار واداك انت 10. وانت من ال10 من رقم 9، قانون الاحياء 9. جيت انت اهو كملت ال10، الحمد لله على السلامه. انشقت زوجتك ادي 11. فكل واحد بقى في ذاته 11 11 11 و19 19 19 وواحد واحد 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 مفصوله. وفصلنا الايات تفصيلا. بصوا في انفسكم ايات، واحنا بنشرح في ايه عظيمه تسمى الانسان اللي ناسي هذا العلم. وفي منهم اللي مصر وعن عمد، بس هجيبك من ديلك. ده انت لو في لواقح رياح هذا امر الله حقيقي. بالحق، لكن هجيبك دي صعبة عليك، فأنا هجيبك. أصلها حامين. هجيبك دي بتبقى في لواقح الرياح، بتنتظرني إلى أن أأتي وأقتص منك حتى تمر. وأنا كذلك والكل كذلك، ولكن لمن يتدبر. علشان كذلك لابد أن نكون محترمين، لأن المؤدب هو اللي بيلقى العلم منشور. ما يتدبر بقى عرف المعراج بما يسمى الإسراء والمعراج. إسراء ومعراج. عندما يسري وساري سهر الليل كويس يمشي بقى هيعرف بسلام. يبقى هنا يخرج من بين الصلب والترائب. نهلنا بالباء الترائب، وبدأ إنه على رجعي لقادر. غرسه بقى علشان تتدبر. الرجوع انه يرجعك تهرب او طفيل، او يطلعك من هذا الطفيل اللي انت يعني مش واخد بالك انه هو بينطر طفيليات حتى عرقه ريحته مش حلو. عشان كده بحط كالون. فانا بحبكم في الله لانكم نفسي، وما كلكم الا نفس واحده. بلاش نفس، لان نفس واحده. نفس واحده يبقى احنا هنا مقياس الذره، عايزين نبقى نفس واحده. نشيل النون نحط وراها واو على طول، علشان الواو دي تعريف وانتساب، وواو قسم، وواو تعريف وانتساب، وواو مؤديه الى الفصل والوصل. حاجه عظيمه. حتى نعي وتالله، احنا ما نعلمش عن معنى مصطلح وتالله، معنانا بنقراه تالله ده قسم. شلنا الزوجين ودخلنا بالواو على طول. طب ده يفهم انت عملت ايه؟ هتكلك ايه تجهزتون رجعت تقول وتالله، لان هتضغط على الته دي هتغرسها قوي عشان ما تنساش. اول الازواج وزوجان الرتق اللي هم الفجر ورقم 3 المشرق، اللي هي ما تطلع الشمس ده مقياس الذره اللي جت من ال70 وقورت فهنا رجعت للتراب حتى عندما تكتمل تراب بقت نواة البشر. اكتمل، جابك بعد ما نهى خلقه، استخلصك من سبحان الله الملك القدوس السلام.
فعندما خلق الله سبحانه وتعالى الإنسان استخلصوا مما يسمى نواة العشار. خلاص هذا الذكر عشر بنواة العشار. الذكر مثلث يشكل مصطلح ذكوري، وعشار تشكل مصطلح أنثوي، وبناء عليه بتتخذ من ضلع الأيسر حتى تعي أننا من أهل الشمال، حتى نرى الرؤية من السماء معكوسة. ترى من السماء زي ما أنا وضحتها، مش هقعد أنا اليمين شمال والشمال يمين فوق، لأنه بيرى من فوق. اللي تحت شماله في يمين الله، ميمنة الله، وميمنته في ميسرة الله سبحانه وتعالى. سبحانه وتعالى. احنا نكتب 50 هو يراها 0.5، يعني 0 على الشمال. كذلك نرى بعين البصيرة عندما ترى العين المقعرة والمحدبة كيفية الرؤية بتبقى في الأساس مقلوب، وفي منتصف مقياس الذرة اللي بيحدد لك الرؤية بالشكل المقعر ده. أنت في حدوتة كونية لا تعي عن قدرك شيء كملك عظيم يحمل نواة عرش الرحمن، يشكل لها النواة الحامل الرئيسي والمتحكم بقانون ملك، أي ملك ولهم مالك. وأعطانا هذه الأسماء لنا، أعطانا أسماء أرباب الله، رب البيت، ربة البيت، الرحمن بأولاده، الرحيمة بأولادها. أنت فاهم؟ وما بينهما الرحمن ولا يملكون منه خطاب إلا من أذن له الرحمن وقال الصواب. يبقى اداك مقياس رحمن، مش هو خليفة ما رحمتش حاد. ده انت لو عرفت حادي يعني حراك كون عظيم دائم، تحترم الحمار من مصطلحه، لأنك الجعزة انك هتلاقي نفسك انت اللي نسيتك وهو اللي متذكر، ويديله مشوار واحد مرة يرجع بك على طول وينام عليه. يكون لنا الحمار اللي في آية صاحب الحمار، لأنهم أمم أمثالنا وأعطاهم أنعام لأنهم نواة النعم، ونحن منها أي من هذه النعم. وبناء عليه أمتنا من مكان تغلب كنا أحياء فيه، بس فارقنا الطحالب اللي كانت هنا، طلعنا بشكل آدميين، ادانا بقى بني آدم وإنسان وبشر مثلث. هذا المثلث هيبتلى برباع اللي هو إبليس والشيطان والعفريت والجان، 4. يبقى أدا 4 ومثلثك يبقى أدا 7. تعي إنك ابن هذه 7 سماوات و7 أراضين، ومثلثك 7 أيام. يبقى رفعها ووضع ميزان التاريخ 7 أيام، وبندور 7 لفات. عندما تكون مستعمل يبقى انت بقى كده يا شيطان يا عفريت يا ابليس بقى مخضرم بقى، قاعد ما بتطلعش حد يشوفك زي هلال رمضان كده، قاعد بقى تخطط، وفي بقى عفاريت وشياطين وجان بيلعبوا تحت ايديك مع فصائل، وهذه الفصائل احنا ونحن من يتقمص هذه الشخصيات.
ده يكون مستقبل يبقى ده انت جن تتخبس، ده انت عفريت. يا اخي تدبر ما تقول حتى لا تقع فيما يسمى الرياء. عندما تقول شيء ما انتش عارف علمه، جزء ما انتش عارف حتى عنه شيء، يبقى قلنا ما لا نعلم، يبقى نقول ما لا نعلم إلا بمقياس مش قليل لا وجود، اللي هو 9.9 يعني لسه بقانون الإحياء اللي بنتكلم فيه كذلك يحيي الله الموتى من خلال قانون مثلث نواة الذرة يخترق النخاع. ما هي بقت ما هي اللباش الله مهلبة، عشان احنا اللي عملنا في نفسنا كده عن عمد إلى أن بقت بالفعل وبقينا اقتصاد تمام، علمي تمام، قاعدين نلعب الحلنبوحة على بعض. الحلنبوحة المتجددة، مفيش جديد. وأنا هشيلك الجديد اللي أم أبيت أمانة، وهذا ما يسمى مثلث لله، غير مثلث في نعش إبليس. مثلث في نعش إبليس ده في نعشي أنا، حتى لا تعي أن المصطلحات عليك كأي إنسان ترى أو تسمع أي مصطلح يسيء فأنا أقصد نفسي أنا. ولكن أنا بشكل مقياس لأهلي، لقيتهم مش دول بس 7 أفراد أو 8 أفراد أو 9 أفراد أو أكثر أو أقل، لا ده أنا لقيت بلدي أهل. الله، طب والجيران أهل، ده كلها ذرة، ده لا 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 إيه 9 مليار، ده احنا نفس واحد بنتنفسه. سرطانته في النفس هيجيك من يسرطنك في اللقمة، وكذلك يميت الله القلوب الميتة اللي هو خلقها للحياة حتى تحيا ومصر على الموت. ولكن سنحييك بمثلث بأمر الله، وبه ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، وما نتلوه عليك ما هو إلا لواقح رياح من نواة هذا العلم العبير المعطر بعطر لا يعلمه إلا صاحب العلم من الله، اللي يخشى الله حق خشيه، اللي يعي إنه فاسية في هوى فهوى، ومقياس ذرة من هذه الفاسية. مش هقول لك بقى أي حاجة تانية. يا عم هلال، ما احنا قلنا علشان ما نبقاش فيه لبس في السماء، ما هو أنا ده كله، ما هو أنا المثلث هذا ما يسمى ابتلاء، ووضع لهما قسطاس لأقعدن لهم صراطك المستقيم. أهو أرض عشان نتدبر هو يقصد مين يعاند ربنا؟ لا، ده ربنا اللي بينطقه علشان هيبقى فيه خد وهات، علشان هتبقى قرآن لمن يأتي بقى. خلاص مش كل شوية خد وهات، ده هي مرة تشكل مقياس، ويشوف بقى اما ربنا يفرغ نفسه ليك 7 أيام. فأحيانا من هذا الطفيل احنا متنا من خلال هذا الطفيل، لأن فريقنا هذه الطفيليات. طلعنا من هذا الطفيل بصينا الحمد لله، الحمد لله ان ربنا طلعني من الغيبوبه دي، يا ساتر. وانا كده ده عجيبه يعني، زي القرموط اجي اتمسك ما اتمسكش، نواه من فوق كده ومن تحت مثلث. ايه ده نواه المثلث. مقياس عظيم لا يعلمه الا الله
ثم من يريد. وبناء على الإرادة نحن نريد بقانون ربي زدنا علما نتدبر نص الآية، زدني خاصة، فأوصاك بجارك، فالدعاء كده كده قائم، ربي زدنا علما، لأن العلم يشكل نور له بداية مؤدية إلى اللانهاية. من يكره يسعى في هذا النور ويسبح فيه سبحا طويلة، ال5 دقائق هنا بمقياس لا يعلمه إلا الله، فوق إما تقيسه هنا زمني، أفنان تفنى بقانون فنان في برق البصر، وتحت أفنان. كذلك يحيي الله الموتى. فهنا بنرى أنه تعظم شأنه عندما انتصر. ليه جعل له قرار مكي؟ ما هي آيات بقى سيفصل هذا التفصيل، هي الفصل. لكن هنا كان عندما تتدبر بقى بتعرف إن لك رقم 3، يبقى ده رقم 1 تحلب يكون لنا مقياس، رقم 2 حاجة عظيمة من فضل الله، ولكن جعل ده مقياس كان قادر ينشأنا كده على طول، ولكن هي نظام عشان تعي مثلثك فين، لأنه 3 لمه صح عشان تبقى 6 علم، صدقة، ولد، لأن صدقة تصدقت على أهلك لأن كلهم أهلك، ولد كلهم أولادك بقانون العمر والسن. بنجد عندما بقى نرى المثلث نرى الظل اللي هو خيال يشكل لنا المادة السوداء. أنا الشاخص اللي فصل بمقاس هذا الظل، له مقياس يديني بعد المظبوط وله أوضاع تختلف، هذا يشكل علم، ولذلك وصلنا العلم الضوئي من خلال الظل، لأن من باطن الليل يكمن علم النهار. لمن يبحث وينقب خير تنقيب بالمثلث. رقم 1 الظل كخيال، رقم 2 هذا الجسد، رقم 3 الجسد اللي ملوش ظل إلا بمقياس لواقح رياح، كأنك ترى ظل، حتى يميز ما بين النور والنور. نور يسع ولكن له درجة حتى وتزيد بقى، بتبدأ بلواقع رياح، بعد كده أغمق شوية أغمق شوية أغمق شوية، لما بتبقى طين ننظر إلى حجر الكعبة الأسود يكون لنا مقياس، هنا بمقياس ذرة، وهذا مقياس من السماء الأولى بمقياس ذرة، حتى تعي الذرة الذرية هنا بقانون والعصر، والذرة الذرية فوق اللي حاجة عظيمة، مفيش بقى هي مفيش الكلام ده بقى، حتى نعي ونتدبر. أفلا يتدبرون، أفلت قبل ما نتدبر القرآن. ادانا ظل، راجل اهو محترم قاعد يظبط بقى في النظام وحاجات، حاجه عظيمه، الى ان يعي ان هذا مقياس اشعث اخضر، وده شكل جميل ازاي؟ ليه؟ لانها شجره انت بتستظل بها 60 70 فوق ال70 ضيف وبتعب، بس الى اين؟ ما هذه الشجره انت نوتها اللي بتستظل بيها لانك من مكوناتها، ولكن تدبر في نفسك هتلاقيها شجره بني ادم، شجره، ما هو